التعشيره ديال الدار الجديده. عقلتوا على الدار هادي فاش يلاه دخلنا ليها النهار الاول كي كانت، وقلت لكم صبروا عليا شويه. ها هي كي ولات دابا، ها هي الكوزينه، النعاس ديالنا وداكشي الاخر، ما كاينش اللي يشوفوا بنادم. كانوا عندنا هادوك جوج كراسة اللي تما كنا حاطينهم هنايا وكنا كنجلسوا نتفرجوا، كان كلشي خاوي. غنوريكم غير جهتي في بيت النعاس، ماشي مشكل. هادو هما البلاكارات ديالي، ها هو ال vue اللي كنشوفوه من الناموسيه. هنا حوايجي كانوا مرميين هنا، كنتو عقلتو، كانوا كاملين مرميين هنا فرد في كراطن، ودابا ولاو مستفين. واليوم جايين عندي العائلة من المغرب باش نديروا التعشيره ديال الدار الجديده. باش نوجدوا الوليمه، نضت مشيت عند الجزار، خديت من عنده واحد الفخذ ديال الغنمي وجيت للدار كتفتو باش نديروه في الفران. انا بديت كنوجد شلاضه مغربيه، وها هو الفخذ وجد، درناه في الفران يطيب هو الاول حيت خاصو الوقت بزاف، وغنردوه الفران باش يبقى سخون. ومعاه درنا الخضرة حتى هي طيب في الفران، وواحد الدجاجة شوف غير صدرها تبارك الله قداش. في les entrées وجدنا الحمص وشلاضه مغربية والهلومي cheese مع ال feta cheese salade بالبطاطا حلوه. وهما les plats principaux هما كاملين واجدين، اللحم، الخضره، الدجاج. وهي جليسه اللي درنا مع العائلة في البالكون. الكوارتا هما علمناهم يخويو اتاي بالكشكوشه. ايوا من بعد ما تغدينا، دابا كنصاوبوا ال dessert. عاد حسيت براسي في المغرب. الوليدة صيفطات لي عاوتاني كمية ديال المسمن راه درتو في الفريغو، وصيفطات لي قزبره، معدنوس، النعناع، الشيبة فليو، واخا عييت ما نقول لها باللي راه موجود هنايا. وصيفطات لي بواطه ديال الحلوى، نشوفوا شنو فيها. تحية لكوك ماجيك، بسم الله. الله يا الوالدة الله، هادي ما كانتش في راسي انا هادي كاينه هنا. شو مسكينه الوالدة صاحبي، انا في الانجليز وهي كتصيفط لي الشوكولاته، والله الا شفت داك الشوكولاط ضرني خاطري يا صاحبي. ها هي الحلوة اللي صيفطات لي مسكينه، بسم الله. واش نقول لك ماما، ما عرفتش ما نقول لك انا. ها هي الثلاجة عمرات، وهاد المسمنات ما بقى عندي فين نديرهم، غندير بهم كاسكروت دابا. بقينا كنضربوا فاتاي حتى ولينا درناه في ال martini glass باش ما يطلعش لينا في الراس. وهذه كانت هي العراضه والتعشيره ديال الدار الجديده. تهلاو عفا عزي.